ابراهيم اللي كان عزيز عليه بزاف يعني العلاقات مع البنات. هاد السيد هذا اللي كان زواني بزاف، بالحكم بلي الخدمة ديالو كان عساس، ولكن ماشي عساس عادي، كان عساس على الموبلات اللي كيتبناو. يعني كان الموبل كيتبنى هو سياخذ واحد البراكه كيبقى ساكن فيها، وفي نفس الوقت ملي كيكمل ديك الموبل كينتقل مع الطاشرون اللي هو الصديق ديالو الموبل اخر وكيدير تما براكه وهي غاده. هاد السيد هذا بالحكم الخدمة ديالو ما تساعدوش على الزواج، حيت هو ما مستقرش في منزل واحد، كل مرة هو تابع، حيت هو كيعس في الليل، اما في النهار كيمشي او كيبقى تمايا ناعس، حيت في الليل كيبقى سهران. وهنا كيستغل هاد الفرصة وكيبقى يسكر وكيبقى يسهى. هاد السيد هذا تيتعرف على بنات، وهاد البنات هادو كيستغلهم. يعني البنت كتكون جاية من مدينة اخرى، بالحكم بلي هو فيه ديك حلاوة اللسان كيقول لها انا وانا، وكيرد راسو هو طاشرون وهو عنده الخدامة وغاصبري عليا وغادي وغادي على ما كيقضي حاجته وكيسوسها. راه هاد السيد هذا طاح في واحد السيدة، وهاد السيدة هادي كانت ماضيه عليه، يعني مدوزه تجارب، الشيء اللي خلاه يتزوجها. وفي التالي كيتصدم، السيدة طمعاتو قالت له انا بداري وانا حيت جيت لهاد المدينة كنت عايشه يعني في واحد المدينة اخرى كنت خدامه، وهاد الدار هادي خلاها لي بابا، ودابا السيد قال هادي راه هوته نديها ونبيعو ديك الدار وناخذ الفلوس ونسسبها. ولكن هاد السيدة هادي صدقت هاديك الدار ماشي دارها، دار الاخت ديالها اللي ساكنة في الديار الفرنسية. هنايا هاد السيد هذا مني عاقب القالب وعاق راسو بلي تشمت، بغى يعني عاقبها بواحد الطريقة اللي هي سياسية. ما بقاش كيهضرها، ما بقاش كيمشي لهداك الدار، تيقول لها بالحكم انا راني خدام وانت راك عارفه الخدمة ديالي وانت راك عارفه وعارفه، يعني كيف ما كيقول المثال شفار طاح على قمار. بجوجهم ولاو فيهم التحرميات، وشي باغي يستغل شي، هو ما باغيش يطلق باش ما يحطلاش ديك الفرائض ديالها اللي كاملة، وكيتسناها باللي هي طلب الطلاق باش يديروا ديك الطلاق ديال الشقاق. هنايا هاد السيد هذا طاحت عليه واحد الفكرة بعد ما تشاور مع الطاشرون، قال له انا عندي واحد المراة وقالت لي بلي عندها الدار وراني عاودت لك ال plan كيفاش داير، ولكن هاد السيدة هادي صدقت ما عندها لا دار لا حتى شي حاجة. هنايا قال له صاحبو باللي ما تفقس المراة غا المراة، تبقى تجيبها الغيرة، وهنايا تجيها الغيرة وغتبقى حاطه عليك. فعلا الخطة ديال الطاشرون صدقات له، بدا كيهضر في الهاتف قدامها، يعني بلي كتهضر بلي كيهضر مع شي وحده. هنايا السيدة كتقول واش انت ما بغيتش دير عقلك، واش انت ديما هكا، ديما باغي تنوض ليا الصداع، شنو هاد الشيء، وانا باغي عاد نولد منك. قال لها والله الا ولدتي مني انا راني حاضر راسي مزيان، ولا ولدتي راه كتولدي مع شي ولد اخر، اما انا راه والله ما تولدي مني، هذا باش تلبقي فيا النفقة. باش تعرفي هنايا هاد الانسان هذا كان كيدير الحسابات مع الزوجة ديالو، اي سيدي الزوجة ديالو كتبت عليه، ولكن انت تقد تصلح هاد المشكل، تقول صافي نعل الشيطان ونبقى مع هاد السيدة. ولكن هاد السيد هذا كيف ما قلت لكم فيه ديك ال vice ديال التزهوانيات، يعني كيبقى يمشي عند هادي ويمشي عند هادي ويشرب، ومع بالحكم باللي هو ديما كيقصر، يعني كيكون عساس على داك الموبل. السيد نسى مراتو. واحد النهار جاتها واحد الاخبارية باللي هاد السيد هذا راه جالس مع شي وحده، جالس في واحد ال resto الفلان فلاني، وهي مشات تتسبك بغات تصورو باش دير اثبات، باش دير اثبات ديال الخيانة، وقالت لك باغا انا نربيه والله تنوريه والله تنقادو. فعلا اتجهت لهذا ال resto هذا، ولكن ما لقاتوش، وتاكدت باللي فعلا كان جالس تما عاد ناضو، يعني هاد السيد كان عنده الزهر ديك النهار. بدات كتقول له شكون اللي هادي اللي معاك، واش هادي، واش انت ما فاينكش طلقني. كيقول لها لا بغيتي تطلقك يعني تنازلي لي على الحقوق ديالك كاملة. قالت له لا وهذاك راه شرع ربي. قال لها في كنتي تعرفي شرع ربي. وبداو كيدخلوا في واحد الجدالات. رانا هاد السيدة هادي اللي كان معرف عليها، فهي كانت واحد الانسان اللي شدها كباقي البنات الاخرين، حتى هي جاية من واحد المدينة اخرى، هو اللي دبر لها على واحد الخدمة في واحد المهمل، وقال لها بلي انا طاشرون وبلي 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 وبلي. مع بعض المرات الاخر كيعطي واحد البيكوب، هو كيستغل ديك البيكوب وكيطلع وتقول لها انا ودابا راني كنبني الدار ديالي، جيت تشوفي هذه هي داري، وكيدخلها لواحد الموبل كيقول لها هذه هي داري، انا دابا راه داير فيها غير ناموسيه، وهي هذاك البرطمه باقا ما جلجوها، ما دوزو لها l'installation ديال الضو ديال الماء، وما بقاش كيبات في ديك البراكه اللي تحت، كيمشي كيبات في ديك البرطمه اللي باني. هي كتقول الاخرى طبعا قالت هو هذا راجل بدارو بهذا ومراته يعني سامحه فيه، وانا نديرو راه الشرع عطاه 4، ولا ما بغاش تزوج عليك اخويا سير طلقها. هو قال لها هذا الشيء اللي انا اللي كان، يعني حتى الاخرى طمعها وبقات لاصقه فيه. يعني بداو كيدابزوا عليه بجوج، وهو فرحان وحاسب راسو باللي مهند، ولكن ما كيتسناش، ما عارفش شنو كيتسناه. هاد السيد هذا انتشرت الريحة ديالو باللي واحد السيدة راه كتدخلها ديما في ديك ال meuble. كاين العساسه اللي حدا تيقول لهم هادي راه مراتي اللي تزوج، اللي قلت لكم تزوج، تيقولوا يا سيدي ما كاين باس. وكاين اللي عايق به داريه باللي هاد السيد هذا زهواني، راه باينة مدخل غير شي وحده. رانا هاد السيدة هادي عارفه باللي كيشرب، هو قال لها هادي البلية ديالي وانت راك عارفه السكيري راهم ظريفين وكذا وهادي وهادي، وانا عندي شراب يعني بحال الماء، ماشي هذاك الانسان اللي كيضحك، وانت راك كتشوفي واخا كنشرب حداك راه كنبقى نهضر معاك عادي ما كاين حتى شي حاجة، الله يعفو علينا. قالت له هذا السيد ما كاين مشكل، المهم دارو واخا يجعلو يدير اللي داير. هاد السيدة كطامع فيه بزاف، ما خلاتوش لمراتو، وكانت دائما كتحرضو على هاد المراة وكتقول له غطلقها. واحد النهار جات عنده قالت له شوف اسيدي انا راه جامع واحد الفليسات، غا سير طلقها، لا ما بغاتش سير طلقها انا نخلص عليك كلشي. هو يعني جاتو من الجنة والناس، فعلا بغى يطلقها، ماشي بغى يدي لها فلوس، فعلا بغى يتهنى من ديك السيدة. علاش هو بغى يتهنى من ديك السيدة؟ على حسب التصريحات ديالو، حيت حس بالشبته، حس بهاد السيدة هادي كانها كيف ما قلت لك شمساتو ملي قالت له الدار ديالو زدقات ماشي ديالها. هادشي علاش داير الفيلم كانه داها هو على الدار، والاخرى كتحافظها علاش كان باغي يديها. واحد النهار جات اخبارية باللي راه هو في ديك البرطمه، راه جالس هو وياها، مشات طالعه على ديك ال meuble، وكان نهار بالحد يعني البناية ما كانوش، ومشات تمايا وهي كتلقاهم. ملي لقاتهم هي كتبغى تصورهم وتاخذ واحد الفيديو كانه يعني ثابت، هو حيد لها التليفون، بدات كدابز هي وياه. الاخرى بغات تمشي بحالها وهي تشدها في شعرها، تشابكوا بثلاثة، بداو ضرب فيا ضرب فيك، هو يشدها ويدفعها، طاحت من الشرجم من ال deuxième étage. السيدة تفرشخت صافي ما فيها ما يتشاف. شافوها العساسه جاو تيتسابقوا، شافوا السيد تيطلع من الشرجم والاخرى جالسة كتغوت، عيطوا للبوليس جاو داروا المعاين ديالهم وداو ديك الجوج، والاخرى مشات في l'ambulance، ولكن مع للاسف ماتت في الطريق. هاد السيد هذا كيقول باللي ماشي هو اللي دفعها، كنا يعني كنتشاجروا باللي هاد السيدة انا هي فعلا مراتي، ما كان يعني ما بيني وبينها حتى شي حاجة، حتى هي اللي جات لهنايا وبدات يعني كتشتم وبدات كتصور فينا، وهذه غا الصديقة ديالي كندبر لهم انا على خدامي جاية من البلاد، يعني نكرر العلاقة اللي كانت بيناتهم. ولكن الاخرى اللي كانت معاه قالت له سيدي اش نقول لك، شنو شنو شنو، والزواج راه ماشي هو عيب، واشنو وقع شنو وقع شنو وقع. السيد يعني خدا العقوبة ديالو، كذلك ديك السيدة اللي كانت معاه. وهاد السيدة هادي مشات لدار البقاء باش تعرف النهاية ديال الكذوب، النهاية ديال الطمع في كتوصلك. الا وصلتي لهنا ما تنساش الاشتراك في القناة وضغط على j'aime.